وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. सेम ट्राई करो आयत को। وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. फिर रिपीट करो आयत को। الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. अच्छी टोन में, अच्छी लहजे में पढ़ो। والله على